Happy birthday to you. بعدين يجي جاسم ويبوق الشركه. روان، روان. هي وراي بعض، انا الشارع اللي ورا بيتها. Please حط هاللقطة، okay؟ عشان امي ما تذبحني. هي ما تدري انه عيد ميلاده ولا ما تدري انه عيد ميلاده. هي مع الجاية مو بس انا ما تبوني. حلو المكان، حبيت هذه كشتتنا هالشتاء. زين بنات، واحنا ناكل ايه. ودي اسالكم سؤال. شنو؟ لو ما كنتوا ممثلات شنو كان ودكم تكونون؟ انتي الغاليه اول انا شيء. احس انه راح اكون يعني شي اسوي business واشياء كذي، اكون يعني business woman. احسك يعني بال fashion اكثر. اكثر. شوف، بصراحة أنا قايلة يعني يا ممثلة يا مدرسة. احس ان انا مدرسه العاب. اي بدنية، لا يعني ابله روان. عشان أبلة تشوفون روان، أبلة احنا وايد قديمين، مدرسة ألعاب. زين انت يا احلام؟ انا بشتغل بشركه. يعني شنو؟ زين شنو ما ادري اي شيء، بس اشتغل بشركه و إنزين، احب الاكل. يعني شركة شنو؟ شركة متخصصة بشنو؟ وانا مديره الشركه، شركة مالتي باسمي. وبعدين أنا. يجي جاسم ويبوق الشركة. روان، روان، لا، راح انجح ان شاء الله مع غلويه وشوق وروان، راح يكون هم يعني نشتغل عندك، تبي تجيبنا نشتغل عندك. بس انا اخذ، يعني انت مثلا، احنا اربعة الحين، صح؟ إيه، أنت انا تاخذين أعلى. 50%. والباقي توزعون. والباقي 10. 70 70. يلا زين. 10%، 10%، 10%. احنا 10%. يعني زينه، روان. 10% شو تسوي؟ روان، انا مديره الشركه، مالي شغل. اللي عادي ما تخلصون الاكل، ايمان جاية ترى. اي وينها ايمان؟ هذه 24 ساعة متأخرة، من عرفتها ليه اليوم وهي كلها متأخرة. قاعد جربتوا البوري؟ انا ايه. منو ما متى؟ جربه؟ انا. ابدا ما شباتية. فيها، يعني ما تحس انه وايد فيها دهن. ما فيها دهن؟ شنو برجك وشنو البرج اللي ما تتوالمين معاه؟ برجي الحوت. اللي ما اتوالم وياه برج الثور. روان. وي سموحة، سموحة. انت ثور؟ اي. ترى حتى انا البرج اللي ما اتوالم وياه ثور. يعني احنا الثلاثة ما نتوالم معاك. روح شوف ايمان وينها. لا شوفي هي مو المشكلة، ايمان حوت بعد. لا، اقوم اقوم. لا، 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 احسن اقوم. زين انت الحين انت جاوبي على السؤال، شنو برجك؟ شنو البرج اللي ما تتوالمين معاه؟ انا دلو، والثور ما توالم معاه، بس احلام لا، احلام توالم وياها. بس بقول شيء، ان برج هالحوت مضيعة. ثلاثتنا ما نتوالم ويا الثور، ثلاثتنا ما نتوالم ويا الثور. انا اصلا شبعت شبعت. احلام خلاص، احنا اسفين اسفين، ما نقصدك، انت برا، انت برا الحسبه. طبعا برجي ثور، وما اتوالم مع برج الميزان. برج الميزان امها. عادي، انا برج الثور اخوي، بس ما له شغل، عادي. انت شنو برجك؟ انت القوس. انا القوس، ما اتوالم، والله ما اتوالم ويا وايد ابراج. انت ما تتوالمين حتى وياي. والله اني اتوالم ويا الكل. انا صدق ان انا امي برج الميزان، بس امي غير، اكيد امي احبها لو شنو برجها، امي غير. Please حط هاللقطه، okay؟ عشان امي ما تذبحني. سن حظك حلو؟ طبعا. انت الحظ. انت الحظ بعيني. زين كان متى وشك حسيتي ان حلوة. حظك حلو؟ يخترب. احلام، حظ تحسين ان حظك حلو؟ اي. متى حسيتي ان حظك حلو؟ ما ادري والله. يعني قول الحمد لله، مثلا كنتي وايد حلوه، حظك حلو. الحين تبكي. زين مثلا متى حسيتوا ان حظكم مو حلو؟ صار وياكم موقف، صار وياكم شيء حسيتوا ان حظكم مو حلو؟ لما ما انقبلت بالتخصص اللي ابيه. خيره. خيره والله، خيره خيره. انت قاعد تفكرين بجواب؟ لا، ابيك انت تجاوبين اول. انا ما جاوبت على ولا سؤال. حظي مو حلو لما سويت حادث. يعني انا مثلا حسيت ان حظي حلو اي لما عرفتيني. لما تعرفت على ناس مثلكم وشرواكم. الله يا بعد عمري. لا، يعني مثلا لما ابي اسوي شيء وما يصير إيه؟ هني احس ان حظي مو حلو، بس بعدين افكر فيها بيني وبين نفسي، اقول إنه لا، الحمد لله. اتوقع هذه اكثر كشته انتم حابينها، ولا ايش رايكم؟ مطعمك وكشته واكل. Happy birthday to you. Happy birthday to you. هي ما تدري انه عيد ميلاده ولا ما تدري انه عيد ميلاده؟ واي صراحة ايمان مش خيبة. انت طولتي. صراحة يا ايمان. تأخرتي؟ شوف العلب كلها فضل. هذا كله حقك. شفتي شلون يفكر فيك؟ ايمان، بما انك وصلتي متاخر، في سؤال احس ودي اسالك اياه. Okay. شنو برجك وشنو البرج اللي ما تتوالمين وياه؟ الحوت. انت نفس روان؟ ايه. وناسه. والبرج اللي ما لا، انا صديقه الكل صراحه. بس لاني جاوبت من قبل، اقول ولا تهجمون علي مرة ثانيه. قلنا. لا، المشكلة ما ابي تدرين. الصدمه، ابيها شو ابيها، ابي اعرف، تخيلي تطلع نفس البرج اللي اخترناه. اي قول، ضروري ضروري نبي نعرف. جوزاء. جوزاء؟ لا. جوزاء؟ لا. انت شنو اللي ما تتوالمون معاه؟ ثور ثور. اي هم الثور بعد. انت ثور؟ كل الثور انه ما نتوالم وياه. ما تنطبق عليك مواصفات احلام، لا تحكين. اي، متى حسيتي حظك حلو؟ لما مثلت، اي والله. ومتى حسيتي حظك مو حلو؟ لان خلصتوا عني الاكل الحين. عادي قولي، هيت عليك، قولي انك انت بعد شو اسمه لما تعرفتي علي حظك مو حلو. عاد لو ما كنتي ممثله، شنو كنتي تبين تكونين؟ وايد اشياء، منها سيده اعمال، و plus اني انا اسوي لي مطعم خاص فيني، والله، اي والله. تعرفين تطبخين؟ طبعا. انت ترى انت احنا جيران. I know. إي. انت بعد فطيره؟ هي ادري. لا، فتنا بعض، انا الشارع اللي ورا بيتها وانتي ما ادري وين، انتي قدام بيت شيء كذي. الحين بما انا خلاص كليتوا وشبعتوا، حابين نقول شكرا كشتة ووك على اليمعة الحلوة، واشوفكم مرة ثانية. صورة، okay؟ اليوم الجاية مو okay. بس انا ما تبوني. قلنا bye، يلا. bye.